أنا محمد من فئة عديمين الجنسية، والأسباب التي دفعتني إلى أن أهاجر هي من عدة ضغوط أرغمتني على اتخاذ هذا القرار الصعب والمصيري في حياتي، ابتداء بحرماني من حقي في التعلم والعلاج والعمل والسكن والزواج وأحقية التملك وحرية التعبير وجميع حقوقي المدنية. وأهم حق من حقوقي هو حق المواطنة والمساواة ما بيني وما بين المواطن الكويتي، لأننا وجهان إلى عملة واحدة، وعملتنا هي الانتماء، العرق، الدين، الثقافة، التراث التي نتساوى ونتشارك بها جميعنا. وأوجه الاختلاف بالعملة: من يمتلك الجنسية الكويتية له جميع الحقوق المدنية والإنسانية، ومن لا يمتلكها لا يمتلك أي من تلك الحقوق. فكنت أشعر بأنني ظلاً، لست إنساناً، بأنني سراباً، لست ماء، من كثرة الضغوط والحرمان والتفرقة والعنصرية التي كانت تمارسها علي السلطة. قررت أن أهاجر وأن أبحث عن وطن يوفر لي الحياة الكريمة، وأن أعيش كإنسان لا كظل، كماء لا كسراب. خرجت من الكويت مرورا بعدة دول إلى أن وصلت تركيا. حسب المعلومات اللي عندي أذهب إلى محافظة أزمير إلى قهوة معينة أجد فيها السماسرة اللي وصلوني إلى اليونان. وجدت هذه القهوة، اتفقت مع السماسرة والموعد كان بعد يومين. بعد يومين أخذونا بالسيارات مغلقة طريق مدة 3 أو 4 ساعات إلى أن وصلنا بيت مظلم ولا يوجد فيه لا كهرباء ولا ماء. جلسنا فيه قرابة 3 أيام، يجيبون لنا أكل كل يوم بالليل. بعدها طلعونا وصلونا وين؟ إلى جبل. نزلنا من الجبل إلى البحر عشان نركب البلم. ألقت علينا القبض الشرطة التركية، شرطة الجندرمة، أخذونا إلى السجن. جلسنا أسبوعين. بعد ما خرجنا من السجن وضعونا على الحدود التركية السورية، ومن هناك بدأت قصة أخرى، قصة التجار بالبشر، إنك تنباع من شخص إلى شخص إلى شخص. كي تسلم على نفسك يجب أن تدفع أكثر. دفعنا، طلعنا. بعد أسبوعين تقريبا رجعنا إلى النقطة الأولى، أزمير. بعد ما عدت أزمير أصبحت عندي خبرة أكثر، وأن في أشخاص أدفع لهم أكثر والضمان معاهم أكثر. دفعت أكثر وحاولت معاهم. بالمرة الثانية عبرت، ولكن العبرة لم تكن سهلة. كنا في بلم يحمل 10 أشخاص وحنا 60 شخص، وارتفاع الموج 1.50 متر. قصة موت لا يعلمها إلا من جربها. بحر إيجه كم من أرواح ماتت به. هذه كيف الجزيرة، الله يشوفها. واصلين إن شاء الله. وصلنا إلى جزيرة ساموس اليونانية، واستقبلتنا السلطات اليونانية وقامت بالإجراءات الروتينية بالفحص الطبي وفتح الملف والمقابلات المبدئية. ووفر لنا اليو راتب شهري للشخص 90 يورو. ولكن الصدمة، كل الصدمة كانت في مكان السكن. فقد وضعونا فيه كامب مهيأ إلى 750 شخص، ونحن 9000 شخص حسب إحصائية عام 2019 العام اللي جيت فيه. فنحن نسكن في خيم في جانب الكامب من غير لا كهرباء ولا ماء، من صناعة يدوية. نتأذى فيها في الشتاء من المطر وشدة البرودة، ونتأذى فيها في الصيف من الحر وعدم توفير الكهرباء. تليفوناتنا نشحنها في الكامب عند أشخاص. الماء نجيبه بجراكل إلى الخيم. التغذية يوجد سوء تغذية مو طبيعي. توفر السلطات اليونانية 3 وجبات في اليوم، ولكن الوجبات لا تؤكل، لا يؤخذ منها إلا الماء والخبز والجبن. ونقوم عادة نحن في التسوق من السوبر ماركت، ونقوم في الطبخ. شعوري وإحساسي بالغربة وبعدي عن أهلي ووطني وناسي فهو شعور لا يوصف، ولا تسعفني الكلمات كي أقول كل ما بداخلي. فأنا أشعر أنني نصفاً من روح وقلب ومشاعر وأحاسيس وجسد، نصف هنا ونصف هناك. تخيل إن على الأكل مو وياك لا أمك ولا أبوك ولا أخوانك. الأصحاب اللي تشوفهم مهم أصحابك،
الناس اللي تشوفهم ما هم ناسك، التراب ما هو ترابك، الوطن ما هو وطنك، العلم ما هو علمك، اللغة ما هي لغتك. كل شيء متغير عليك من الألف إلى الياء. المغترب لابد ما ياخذه الحنين في كل صباح ومساء إلى وطنه، إلى أهله، إلى ناسه، إلى ترابه، إلى طفولته، إلى أصحابه، إلى كل شيء تشتاق وتستشعر ودك إنك تكون معاهم بهاللحظة.